السلام عليكم ورحمة الله. نتمنى هذا الفيديو ان شاء الله يلقاكم في احسن الاحوال يا ربي. كيف ديما مرحبا بكم معايا في القناة. انا اسماء ابو سلام، وفي الفيديو ديال اليوم غندير واحد الفلوق اللي واعر بزاف. انا غادي كان هذا هو النهار الاخر اللي عليه غنجي هنايا للدار، يعني لكازا، وقلت غنضرب بكم دورة جنانات، تاكلوا معايا شي الكرموس وتشوفوا لي معايا الاجواء كيفاش دايره. وهذه صراحه الله كان واحد الجو اللي والله ما كرهتكم تكونوا معايا. عرفتي واحد بزاف ديال الطاقه الايجابيه كتاخذها وسط الطبيعه، وحق الله هادشي غير ديك البنه ديال انك تاخدها كتقطف الكرموس اولا العنب وتاكلو ديك الساعه. عرفتي ما فيه لا دواء بيو نقي، ما كتحتاج لا تغسل ولا حتى شي حاجه. والله العظيم صراحه الله كان واحد الجو زوين بزاف، وحق الله. مهم صافي هنايا غنوريكم الطريق وغادي نكملوا باش نمشيو ناخذوا الميني بيس باش نهبطوا للقلعه، باش نشوفوا واحد المعرض اللي هو غيعجبكم بزاف. كملوا معايا لا فيديو. ولا كنتوا اول مره كيف ديما كتشوفوا القناه فمرحبا بكم عندي. ما تنساوش تهبطوا لتحت ديروا لي ابوني وتفعلوا خاصيه الجرس باش يوصلكم كل من هو جديد. وبالنسبه للبنوجات اللي كيخليو لي كومونتير واللي كيبارطاجيو لا فيديو بالاخص في الفيسبوك، فكنقول لكم شكرا بزاف. كنتمنى يطلع التفاعل حتى في القناه حتى هي باش نبقاو نحطوا بزاف ديال الفيديوهات. صافي هنايا غنمشيو باش نكملوا الدوره ديالنا. عشان هنا كنوريكم سميتو الخوخ، ولكن كان باقي ما طيبش. كاين العنب، كاين الرمان حتى هو باقي وقتو شويه. كان الخلبان اللي هو برقوق صغير كحل، صراحه حتى هو زوين. صافي هنا شدينا الطريق وصلنا للقلعه. القلعه هذا هو السونتر ديالنا، حنا ما ساكنينش فيه، ساكنين يعني بحال قلتي في الفيلاج، وهذا هو السونتر ديالنا. ندخلوا هنا غنشوف واحد المعرض اللي كان زوين فيه بزاف ديال الحوايج غنوريهم ليكم. فهنا نتوما غتشوفوا واحد اللباس تقليدي ديال المنطقه، عرفتي دايرين فيه واحد وحتى هما يعني بدعوا فيه واحد الابداع زوين بالسلهام والجلاب وداكشي زوين. هنا كاين واحد السيد كيبيع النقره بجميع انواعها، بالاخص هذيك اللي فهاداك شي التقليدي ديال سواسه والامازيغ كاملين. يعني تقريبا المعارض كامله تلقاو كيدوروا على الامازيغ والشلوح والتقاليد اللي كيديروا في المنطقه. هنا نزلنا شفنا واحد التعاونيه اللي كانت كدير داكشي ديال الكسكسو باليد، يعني مصاوب 100% باليد. الكسكسو بالقمح، كاين الكسكسو بالذره، الكسكسو بالشعير، المهم كلشي النبا. كتلقى عندهم الزميطه، تلقى عندهم الحناص، واكس، سلو، عندهم حتى ديك اللحسه هما كيقولوا لها المسمنه الصحراويه. وهنا دزنا تعاونيه اخرى اللي كانت الاختصاص ديالها هو العسل، املو، زيت ارغان، حبوب اللقاح. يعني كيصاوبوا هادشي كامل كيعلبوه وكيديروا ليه لومبالاج. وفاش كيكون شي معرض كيجيو كيقدموا داكشي ديالهم، غير هو الثمن كيكون زايد شويه على الاسمنه ديال السوق اللي مولفين كنشوفوا. بحال زيت ارغان كان واصل 800 درهم، جاتني شويه طالعه. املو كان بشي 12,000 ريال الكيلو، وسميتو 6000 ريال نص كيلو. كان زيت ارغان تا هو جاني قاصح. المهم هنا نكملوا الدوره ديالنا. هنا وصلنا عند السيد اللي تشوفوا معايا هذاك سميتو اللي كيدار في الراس ديال النقره، شحال كيحمق. ومازال باغا ناخذ يعني البيسه كومبلي هكا اللي فيه اللي كتعرف بالتراث ديالنا. بصراحه ما عنديش وكيتعجبني بزاف. يعني كيحضروا بهم في الاعراس والمناسبات التقليديه. هنا دزنا دمانين الفخار حتى هما اللي كانوا جايبين حويجات جداد. واحد الكويسات نيشرا كانت هزه المرا، كان زوين شي شكل ديالو غزال. وداكشي ديال الفخار العادي. وشوفوا معايا هاد السيد اللي كيبيع داكشي ديال السنيدلاج. شوفوا معايا هاد السنيدلاج شحال عجبوني. هذا هو الشكل الجديد اللي كان هاد العام، وصراحه الله خديت منه وحيده. صراحه الله انا هادشي ديال ايكوربين راه كنحمق عليهم، وكلهم يعني عندي ديال الصباع البليغه وهذاك اللي كيطلع كلهم هادو ما يمكنش انا ما يكونش عندي، حيت كيعجبوني. ومره كتجيهم لي بنت اختي حتى هي الله يخليها ليا. صافي هنا دزنا دمانين الزرابي اللي تا هما كانوا مصاوبين بالايد. صراحه طلع شي حاجه كان شي عندهم لا كاليتي بواحد الدرجه ما تصوروش. يعني داكشي مصاوب باليد ونقي وصحيح. اللوينات كانوا زوينين كيجيو مع اي حاجه. صراحه الله الواحد
خصنا مرة نرجعوا لهادشي ديالنا القديم، حيت التراث كيبقى هو كلشي، هو الاصل وحق الله. هكا شي الواحد يدير سويلين واخا غير صغير، يدير بهادشي بلدي ويعرف بالثقافه ديال البلاد، راه شي حاجه كتبقى زوينه. مثلا مشينا لشي بازار كنلقاو الكور كيحماقوا على هادشي، حنا بدينا كنتناساوه مع الاسف. حنا دزنا عند مالي المرايات، عندي منيس مرايه منهم كندير الوالده خديجه، وكيديروا داكشي ديال الكيسان، ماشي الكيسان الغرارف ديال الحديد، حتى هما كانوا زوينين. دوك المناجل صغيورين حتى هما، التريات شوفوا معايا التريات شحال كانوا زوينين. خلاص المرايات بالاشكال والانواع. وهنا كملنا الدوره عند واحد السيد كيبيع دوك المنتوجات الطبيعيه ديال البلاد. وكان هذا هو الفلوق. بالمناسبه جيت نقترح معاكم، ديجا انا كنت شحال هادي كنبيع هاد المنتوجات ديال البلاد، ولا لقيت يعني بزاف ديال التعاليق كيقولوا انني نرجع نديرهم، ندير لهم باكاجين وهذا ونجيبهم من تما وندير لكم لا ليفريزون ونبيعهم. كتبوا لي في التعاليق، ولا لقيت تعاليق بزاف راه غادي نديرهم. كان هذا هو الفلوق ديال اليوم، نتمنى يكون اعجابكم، ما تنساونيش من لي جيم ديالكم، وكنبغيكم بزاف.